السلام عليكم اخوان. وعليكم وعليكم السلام. السلام ورحمة الله. كتسمعوني؟ وعليكم السلام. غنسمعوك فتوح. مزيان. معكم مطالب مقيم في فرنسا، حاصل على الاجازه في علوم اقتصاديه وعندي ديفلوبمون انفورماتيك تاع تكنيسيان سبيسياليزي ديال لو بي بي تي 2010. ومن ديك الوقيته لقيت نسيت ديفلوبمون، مع كنت في واحد الظروف صحيه ماشي هذيك، لا ديبرسيون داكشي. المهم تلاقيت مع برايت كودين بارازار في اليوتيوب، وعجبني الشرح ديال السيد محمد ابراهيم، وسيت لي فورماسيون زعما وعجبني داكشي، وهذا عاود عطاني داك الثقه في النفس انني نكمل في الدومين سيتو انا سيتياسيون دونديكاب. يعني الدومين كيعجبني ويعني قريب للحاله الصحيه ديالي. انا بغيتكم زعما تنصحوني شنو هو المسار اللي خصني نتبع، زعما شنو خصني ندير باش نكون ان بون ديفلوبور زعما ان شاء الله ونخدم هنا في فرنسا. ودرت هذوك لي ديبلوم ديالي، درت لهم لي سيرتيفيكات دو كومبارابيليتي، ولكن باقي ما تقيتش باش نكمل شي ليسونس بحال هكا ولا مازال ما لقيتش. غادي يوريني شنو خصني ندير. اوكي، كنظن السي فؤاد اللي يقدر يجاوبك على هذا السؤال ديالك. ياك السي فؤاد؟ السي عبد المطلب السلام عليكم. وعليكم السلام. بالنسبه لي كيف سبق لي وهضرت في هذه القضيه هذه، راه ما كاينش اشنو هما غادي ندير باش نرجع ان بون ديفلوبور ولا شنو. اون فيت اون ني جامي ان بون ديفلوبور. هذاك اللي غادي يقول لك انا جو سوي ان بون ديفلوبور راه تيكذب عليك، لاقاش لو بون ديفلوبور هو اللي تيقول لك انا مازال كنتعلم في الديفلوبمون، باسكو يا دوطخ تكنولوجي كيخرجوا، تتبقى دائما اسوجيتي لهذاك الشيء اللي غادي يخرج جديد. ما تبقاش في داك الشيء اللي تعلمتيه، خصك دائما تاخذ داك الشيء اللي تعلمتيه وتزيد عليه داك الشيء اللي راه غادي يجي من جديد. كتبقى دائما في التطوير ديالك في داك الشيء اللي قريتي، وتبقى دائما تتبع على تكنولوجي جداد، اشنو غادي يخرج، اشنو كيخدموا به دابا. هذه هي الخدمه ديال ان ديفلوبور. راه منها لا بارتي افيكتيفمون ديال الكود، ومنها لا بارتي اللي كتبقى دائما اجور بالنسبه لي تكنولوجي اللي خارجين. هذه وحده باش تكمل في الدومين ديالك. هضرتي بانك درتي ليكيفالونس ديال لي ديبلوم ديالك اللي كنتي خديتي في المغرب، درتي لهم ليكيفالونس فرنسا. سي اون بون شوز. اون فرونس دي المومون عندك ان ديبلوم، عندك دي كومبيتونس، il y a aucune raison انك ما تلقاش الخدمه في الدومين اللي بغيتي. certes il y a certaines choses هضرتي عليها قبيله، قلتي انك en situation de handicap, mais par contre il faudrait savoir que la loi française, dans les entreprises françaises, on impose un quota de personnes en situation de handicap, ce qui veut dire راه عندك beaucoup de chance انك تلقى خدمه في une entreprise في la partie ديال développement. متفقين؟ فوالا. انا النصيحه اللي نقدر ننصحك بها هي انك تبقى دائما متبع التطور ديالك، القرايه، وتشوف اي حاجه بانت جديده في الدومين ديال الديفلوبمون، اي تكنولوجي بانت جديده حاول تقرا عليها وتتبعها. بحال في المثال دابا غادي نهضر لكم انا على واحد لا تكنولوجي، هي راه شحال هذه كاينه، سا اكزيست دوبي دي زاني، وهي لا تكنولوجي جو. شكون اللي سبق ليه سمع بلا تكنولوجي جو خدم بها؟ الجولينغو جولانغ وي ديال جوجل، لونغاج ديال جوجل. وهي ديال معروفه، غير ما عمري زعما خدمت بها انا. فوالا معروفه بالنسبه لي هذه اللي بانت لهم، ولكن الناس اللي ما عارفينهاش بزاف ما عادش يمشيو ليها. وي قليل اللي كيخدم. فوالا وراه خدامين بها دي سيت كبار، في المثال نتفليكس راه خدام ان بارتي ديالو بجو. لو سيت ديال تي اف 1 في الاذاعه ديال لا بروميير شين اون فرونس راه بجو باش خدامه حتى هي. فهمتي؟ دائما خص اي حاجه بانت، اي تكنولوجي بانت، والا خصنا نعرفوا عليها او موان ناخذوا عليها واحد الفكره باش نعرفوا، باش مره الا تطرح شي سؤال عليها ولا شي حاجه نقدروا نقول افيكتيفمون رانا كنعرفها، ولكن ما خدمتش بها كيف قال يوسف. سي بيان. اوكي سفيان خلي عبد المطلب يكمل هذا. تكلم عبد المطلب.
بغيت نقول لك زعما بنادم زعما يتسبيسياليزا مثلا في جافا سكريبت مثلا رياكت جي اس نوت جي اس مثلا بحال هكا يكون سبيسياليزي ويعرف دوطر لونغاج اون باراليل. ضروري هو انك اي ديفلوبور الا وراه الميتريز بيان اون تكنولوجيا على واحده اخرى. غير تنهضر لك انا اون جينيرال كتبقى اون فيت كتعلم لا تكنولوجي فعلا تعلمتي جافا سكريبت راه منها عادي تتعلم الرياكت، منها عادي تتعلم الفي جي اس، تقدر تتعلم نايفت لي جي اس، بزاف ديال لي فريم ورك تقدر تخدم بهم في جافا افيكتيفمون. سي انتريسون مي ما تنساش انه واحد ان سيغتان مومون تقدر تبغي تبدل لورينتاسيون ديالك تمشي للباك اند. الا ما كنتيش عارف بلي التكنولوجي اللي كتخدم بهم بالباك اند قبل غادي تلقى مشكل انك تستافد ولا خصك تعاود تو زيرو. باغ كونطخ الا كنتي كاين دائما كتشوف كيفاش كتخدم لا بارتي باك اند واخا راك سبيسياليزي فرونت اند، راه كتكون عندك لا فاسيليتي انك غادي الا بغيتي تبدل لورينتاسيون ديالك تقدر ديرها فاسيلمون. طيب باش نجاوب واحد الكوط تاع السؤال ديالك اللي طرحتيه حيت كنت كنتسنى الاسئله اللي ساليو. واحد النقطه هي انت تكلمتي على انه تكون عندك واحد سبيسياليتي في واحد الحاجه. دائما انا كنقول بان ديفلوبر او لا ديزاينر او لا اي واحد اللي كيخدم في واحد المجال خاص تكون عنده واحد ما يسمى بالونجلي ب تي سكيل شيب. تي سكيل شيب يعني تكون عنده لي سكيلز ديالو على شكل حرف تي. شنو كنقصد بهذه الجمله؟ كنقصد بانه يكون عنده واحد سكيل اللي تاقنها مزيان هي السونتر. اوكي تكون هي السونتر هذيك السكيل ديالو عنده فيها 100% كيتقنها مزيان. مثلا في الحاله ديال الديزاينرز مثلا فوتوشوب مثلا الرسم يكون كيرسم مزيان كيدير الريليستريشن. مثلا في الديفلوبر يكون كيدير فرونت اند مثلا مزيان في الجافا سكريبت في الرياكت مثلا. ويكون عنده تابع ليه واحد جوج ولا ثلاثه ديال لي سكيلز اللي مفرقين بالتدريج. يعني وحده في الجنب جوج مثلا قادين وحده اقل منهم. مثلا تي سكيل بيرفكت تي سكيل بالنسبه لشي واحد اللي في الديزاين هو انه يكون عنده 100% في لوتي ديال الديزاين ديالو سواء إليستريتور او فوتوشوب. يكون عنده واحد 50% ديال الإليستريشن يكون كيرسم وعنده مع لي كولور وداك الشيء. تكون عنده واحد 20% ديال الماركتينغ. وتكون عنده واحد مثلا 10% ديال الديفلوبمون الا كان غادي يخدم ديزاينر في الويب. هذا غير مثال ماشي ضروري تتبعوا هذا الباترن ولكن دائما تركز على واحد السكيل. هذه الطريقه الا كان عندك هذه الخبره ديالك مفرقه بهذا الشكل كتسمح لك انك تغطي واحد المجال واسع في الخدمه. الوغ ملي غادي تتلاح مثلا نفرض انت خدام كدير المونتاج والمونتاج كتخدمو مزيان 100% ولكن كدير واحد شويه ديال 3 دي وكدير واحد شويه ديال الفوتو ايديتينغ وكدير واحد شويه ديال الاوديو ايديتينغ. ملي غادي تطيح في موقف غتحتاج شي حاجه غتلقى دوك لي سكيلي باك اب. هذه هي النقطه الاولى اللي تحتاجها باش تكون بون في اي دومين ماشي غير بون ديفلوبر بون في اي دومين. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه كما قال سي فؤاد هو انك تكون ويل نوليجابل في هذاك المجال. يعني تكون واسع العلم فيه تكون كتعرف هذاك المجال ديالك سواء ديفلوبمون الاي تي السيونس على حسب المجال ديالك. انا كنهضر على العموم هنا. تكون كتعرف الجديد فيه تكون دائما مطلع قرا المجلات تسجل في السيتات اللي كيعطيو لي ايميلز ديال الاخبار دائما يكون عندك الجديد. والحاجه الاخرى هو انك ما تحطش لراسك لي ليميت. وهذه هي المشكله ديالك عبد المطلب حيت انا كنعرفك انت صديق شخصي ديالي كنهضروا شحال من مره. انت كتحط لراسك لو ليميت انت كتحبس راسك انت كتقول هذيك القضيه نقدر ما نديرهاش. لا ما كاينش الليميت عبد المطلب وانت اكثر واحد عارف بان اي حاجه الا درتي فيها عقلك وقلبك بما فيه كفايه غتقدر توصل لها وما نحتاجوش ان تكونفيرمي هادشي لانك عارف. الو بارك الله سي سفيان. الله يبارك فيك الله يبارك فيك.